السلام عليكم. كملوا الكوخ رقم 5 اللي غادي نتكلم فيه على لي تيب دابوي. كاينين 3 الانواع ديال لي زابوي. كاين ابوي سامبل، ابوي دوبل، ابوي تريبل. دونك كاين 3 زابوي. دونك لابوي سامبل ليكزامبل ديالها هو هذا. كناخذ اون بوتر باغ اكزومبل، وهذه لابوي سامبل. الطريقه باش كنمثلوها المثلث يدي تيغي بوتر سيفون اكس، وعندنا اللي درنا هنا المعلم غيكون هنا سيفون يكغيك على هاد لابوي. هاد لابوي هذا كتكون عندها اون رياكسيون وحده، ان سيل رياكسيون او نيفو ديال لاكس يكغيك. نسميو باغ اكزومبل هادي بوان ا، هاد لابوي سميتها ا، دونك غتكون الرياكسيون ديالها ار ا. دونك بالنسبه لا فورس او نيفو ديال اكس ما كتكونش، دونك اف اكس سويفون اكس ايكال 0 سويفون y. شنو عندنا لا رياكسيون في البوان ا، لا فورس سويفون y ايكال ار ا. وعندنا المعلم هذا هو الاتجاه بوزيتيف، سويفون اكس سويفون y. بالنسبه للمومون هذا هو الاتجاه ديال عقارب الساعه اللي هو بوزيتيف. بالنسبه للمومون هنا، مومون بالنسبه لي زابوي سامبل ما عندهاش ان مومون بارابور ا ايكال اوسي 0. دونك هذا لابوي سامبل. ابوي دوبل نرسمو نفس الرسم. دونك عندنا سويفون اكس، دونك هذا هو مثلناه باغ اكزومبل بوتر. الرمز ديال لابوي دوبل كنديرو ان بتي سيركل تريانغل دي تيغي لاكس سويفون اكس و لاكس سويفون y. بالنسبه لابوي دوبل كيكون عندها رياكسيون انكليني. دونك هاد لو بوين سي بي غتكون لا رياكسيون ديالها انكليني، غنسميوها ار بي. يكون فيها دي رياكسيون سويفون اكس سويفون y باش تعطينا لا سوم ديالهم، يعطيوني هاد لا رياكسيون ار بي. عندنا ار بي اكس ها هي، وعندنا سويفون y ار بي y. دونك شحال عندنا من رياكسيون؟ عندنا ديجا ان، ولكن سويفون اكس اي سويفون y عندنا جوج. دونك لا فورس بارابور ا اكس اش عندنا هنا ار بي اكس، لا فورس سويفون y هي ار بي y. المومون حتى هي بالنسبه لابوي دوبل بارابور ا بي ايكال 0. الا بغينا نجبدو مثلا ار بي هادي نجبدوها ار بي ايكال هي ار بي او كاري. دونك نعتبروا هاد المثلث قائم الزاويه هنا، نديرو العلاقه ديال ار بي او كاري ايكال هادي او كاري ايكال ار بي اكس او كاري، ار بي اكس او كاري بلس ار بي y او كاري هي la racine carrée R B X plus R B Y toujours au carré. Donc appui triple. Donc دائما نفس المعلم، وعندنا لا بودر suivant X وعندنا suivant Y. الديسان ديال لابوي هو هذا. دونك لابوي كترسم وحدي l'encastrement، لابوي encastré. دونك شنو كيكون فيها؟ La réaction est inclinée, le point C, on va décimer à RC. Les fiers RC suivant X, on a RC, les suivants RC suivant Y. Je n'ai que pour le tani, et qu'on le moment. ديالها هادي كيكون فيها ان مومون ام او مومون دونكاسترمون. دونك توجور عندنا اف اكس اف سويفون اكس عندنا
RCX ولا نسميوها RC هوريزونتال. بالنسبة ل FY عندنا RCY ولا RC دونك واقف سي فيرتيكال. وعندنا المومون بارابور سي، عندنا المومون لونكاسترومون. دونك شحال عندنا من انكوني في شاك تيب دابوي. بالنسبة لابوي سامبل عندنا ان سول انكوني، واحد انكوني. بالنسبة لابوي دو شحال عندنا من انكوني، دونك سي دو، هذا وهذا. هذا شحال فيه من انكوني، دونك واحد جوج ثلاثة، دونك تخوا انكوني. ننتقلو للبودر اون équilibre ولا en repos. Ça veut dire أن la somme des forces à l'extérieur suivant x كيساوي suivant moins x et suivant y positif égale suivant y négatif. Exemple عندنا هاد لا بودر هادي. دونك لي فورس لي عليها F1 كاين لو كونتر ديالهم مثلا R و R1. هذا كيدفع باغ اكزومبل 10 ولا 5 نيوتن، هذا تا هو 5 نيوتن. كاين الضد ديالو، هذا تا هو تيغياجير 5 نيوتن وهذا تا هو كيغياجير ب 5 نيوتن. كيبقى اون ايكيليبر، صافي دير ما عندوش شي رياكسيون اللي مفورسي على الاخرى اللي كتبقى كدورو ولا كتبقى تعوجو ايتترا. دونك هذا هي بودر اون ايكيليبر. صافي دير لا سوم ديال لي فورس اكستيريور par rapport كالمعلم au x égale à 0. Ça veut dire كاع les forces اللي في الاتجاه ديال موان x égale الاتجاه اللي في البوزيتيف اللي في الاكس. par exemple عندنا une force هنا suivant x F2 غتكون عندنا une force اللي معاكسة معاها F3 عندها la même force. La somme des forces à l'extérieur par rapport à y égale aussi 0. هذا هو اللي هضرنا عليه. دونك هذا سي نيجاتيف، y نيجاتيف، هذا y بوزيتيف. F هنايا égale F اللي ولا R ولا F اللي طالع. La somme des moments des forces extérieures par rapport à point référent égale aussi 0. donc là كانت شي مومون في هاد المنحة M خاص يكون un autre moment المنحة المعاكس نفس M. هادي ان بودر اون ايكيليبر. نقلبو على هاد الانواع ديال لي بودر اون ايكيليبر. مثلا ناخدو لو كا دو زابوي سامبل، واحد جوج. نشوفو هاد لو سيستيم اسكو اون ايكيليبر واش كيتسمى ديجا. دونك هذا شحال فيه من انكونو، دونك كيف ما شفنا هذا فيه ان انكونو وهذا فيه ان انكونو. وعندنا شحال من فورمول، عندنا 3 فورمول، c'est-à-dire عندنا 2 inconnus وعندنا 3 فورمول. عندنا هاد لو سيستيم داير بحال هكدا. دونك لي انفيريور لي انكونus انفيريور او فورمول. دونك هنا كيتسمى هاد لو سيستيم هيبوستاتيك. شوفوا نوتر سيستيم نيميرو 2. عندنا هنا ان بوي، باش من ابوي هادي دونك ابوي دوبل وهادي ابوي سامبل. ابوي سامبل شحال عندنا من رياكسيون سي 1 دوبل سي 2 صافي 3 انكونو. وعندنا شحال من فورمول اللي كنخدمو عليها بوغ لي بودر اون ايكيليبر.
ولا ايكواسيون. هادو لي زيكواسيون. عندنا 3 فورمول ولا ايكواسيون، وعندنا شحال من ايكواسيون؟ 3 ايكواسيون. ça veut dire sont égaux. هذا كيتسمى سيستم ايزوستاتيك. نشوفوا هذا لو سيستم. هذا هو لابوي تريبل ولا كنسميوه لابوي انكاستري ولا لونكاسترمون. هذا شحال فيه من انكونو ديجا؟ بوحدو فيه 3 انكونو. دونك 3 انكونو égale 3 équations toujours. دونك هذا ايزوستاتيك. ناخدو ان اوتر سيستم، اخر سيستم، ونديرو الريزومي. دونك عندنا هاد السيستم هذا، اي بوي عندنا هنا ابوي سامبل. شحال عندنا من انكونو؟ هنا واحد، هنا 3، صافي 4 انكونو. وهنا عندنا شحال من ايكواسيون؟ 3 ايكواسيون. ça veut dire les inconnus كبر من les équations. لأن هاد السيستم هذا كيتسمى hyper statique. بالنسبة للتكنيسيان سبيسياليزي، لو سيستم اللي كيقراو لو سيستم ايزوستاتيك. دونك شنو الملاحظ هنا؟ هو انه الا كان لي زانكونو بحال لي زيكواسيون كيتسمى سيستم ايزوستاتيك. الا كاين لي زانكونو اقل من لي زيكواسيون كنسميوه ايبوستاتيك، ولا كان بالعكس كيتسمى ايبر ستاتيك. دونك هنا كينتهي الدرس ديال هذا اليوم. كنتمنى انه يكون عجبكم. ايوا تبارك الله عليكم.